مسيكم بالخير. هلا. هلا ابو زياد، يا مرحبا. وين النية اليوم؟ قريب ان شاء الله. قريب؟ هنا فيها عظيمات، فيها الشوق. طيب وقف على محاصيل الشمال، خلينا ناخذ بعض النواقص. يمين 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 يمين. ابشر ابشر ابشر. واثنين، لازم اول ما تتمضمض بس برسو عقبها طالع. انا لو بسوي نفسك إيه؟ خفقان على طول. لا لا، انا ما في يومي كذا، لازم. الله لا يضرك. الله ما وش حاصل بها اليوم؟ اليوم طول عمرك دوار السعادة. ايه وشوي. إيه؟ علوم زينة. علوم زينة. يعني بس ناخذ بعض امورنا من محاصيل الشمال. عمرك اشياء بسيطة لمسات. يلا ضوء على محاصيل الشمال. اليوم حاصلين بامور زينة وبالله، دوار سعادة وامور شوي طيبة. بس عاد مع محاصيل الشمال كل شيء جاهز للشريك، ما تخيل. انا قدرت. الله يمسيكم بالخير. يا هلا يا مرحبا. هلا عبد الله، يا مرحبا. هلا وغلا. انت دايم كذا مرجوج. والله شوف، يقول نعم ماني مرجوج، رجتني الدنيا. ايه احيانا عاقل، احيانا رسمي، احيانا طبعا على حسب الموجه. على حسب الموجه. نفس البرج يوم تلف موجه طول عمره السلامة، وين ما تبي انا معك. بس انا ترى نوب، انا اكثر وقتي مرجوج. انت؟ ايه بس رجت على صنعاء الحمد لله. انت رجه. إيه؟ اعلمك على فطانه وعلى طول عمره السلامة، على ذكاء. ايه بلاك اللي رجت الخلق على 40 يرج، هذا لا ذكاء ولا شيء. هذا التخصيص ما ينفع. هذا مثل من يعني ابو كاتب ولا الزع؟ لا بالعكس، ما ايه هذول هم اصلا حلال طلع. اي والله هذول هم الحلال. لا بس هزاع احس انه مرجوج الحين صار عقبه. هزاع مو مرجوج. ايه يبي له بس شوي تخصيص، عرفت؟ ايه لا والله كلهم حلا. والله ونعم كلهم. الحين قدامنا على شو اسمه، والله ضيعت اسم سيارته سماها على الدكسون، نطيحه ما ادري فنطوله مسميها، وش يقول؟ ربع الجمس مدري وش يقول. لا لا فنطيله. الحين نجي نلقاه معزب قدامنا، عز الله ونعم باخويانا جميع. مشينا يعني؟ مشينا. وين احنا ماشيين؟ احنا ماشيين. طيب يا سخيف الذرعان ماني مرجوج. رجيتني الدنيا بغدر وحيله. كمل يا بنت ولا ما تحضرك؟ والله شوف الحين هي احنا بعدنا من الشبكة. إيه؟ وضعفت الابراج وضعفت التغطية. تقول زانت القاعة الحين يا ولد. ها؟ كل ما لا تزين قدام يا ولد، انا مزوني معك زاينه القاعة كلها. اي والله انا اخليك تنبسط غصب يا ابو. والله لو انك مهموم اليوم من ادخل السرور على قلب اخي المسلم. إيه؟ سبحان الله. عز الله ونعم. اليوم ابو الجوهرة جامعنا على هالذبيحه. ايوه عز الله ونعم. عاداتك خير من نجمع العرب، نجمع اخوان شمه. هذا يا حبيبي يا اخوان شمه، فديتك يا خالد شمه. الله يلعقك. يلا هلا ما يا خير قد بونه. ما شاء الله، مرحبا، ما شاء الله تبارك الله. هذه والله القاعة اللي تونس والعلوم الزينة، هذه بداية الخير. وهذا مطق الروسان، ما باقي لنا شيء من اخويانا. ما شاء الله تبارك الله. هذه والله القاعة اللي تونس والعلوم الزينة، هذه بداية الخير. وهذا مطق الروسان، ما باقي لنا شيء من اخويانا. ما شاء الله تبارك الله. هذه والله القاعة اللي تونس والعلوم الزينة، هذه بداية الخير. وهذا مطق الروسان، ما باقي لنا شيء من اخويانا. ما شاء الله. مرحبا، يلا حيه. هلا وغلا. منين يا ابو؟ اهم شيء الحلة كلها معك. لا والله ما معي الدرابيل والدنيا. نبي نعرض. نعرض وش؟ بهالربيع الدرابيل. فلاش باك. شجاع. ابي ديرته من دون هالاتصال. يقول صالح المشعل رحمه الله عليه ابو فوز، يقول ريحه خزامة، ريحه خزامة يا علي تقعد الراس، ايضا منابتها مداهيل خلي، اللي دروب الخلق اشكال واجناس، اسري وصبح بالهوى في محلي، وعين خلي يا علي عين قرناس، يصلح حدا برمش الحبيب غطلي. ابو فهد يا هلا، الله حي، هلا بالكركمي يا ولد. هذه اول، شوف شوف شوف، هذه اول الخير طال عمرك. شوف الكبيده طال عمرك، وبعدها شوف شوف اللي على الكبوت، شوف ريش، وبعدها اللي بالقدر، وشوف باقي الذبيحة. الله يبارك لك يا ابو جوهره، معزبنا اليوم يا حبيبي. ابو فهد، انطباعاتك؟ انطباعاتك والله يا بعد حين لو اذوق هذه إيه. بعطيك كل انطباعاتي. انطباعاتك ابو كاتب؟ انا انطباعاتي الموزه. الله حيه. والله هذا العلم من عمام من وادي النمل لما جي قلت لك ما يبرد الا عندي. والله نعم. طيب هاك هالشوي قبل كل شيء، تفضل. يلا حيه. ما شاء الله شوية وخلصت يا ابو سعدون. ها ايش باقي؟ باقي نسري. واللي تسدس دور السعادة وباقي الذبيحة. يا ما شاء الله. ايه زينا من وجهه عقب وادي النمل يا ولد. الله العظيم. هلا فلان، شلونك؟ ابو كاتب لهم حشار يجون نازلين. مرحبا يا مرحبا يا رجل. الحلا ما يجيب الا حلا يا حبيبي. يا يا بعد روح. شوف اليوم مفتوح والله ما يتقفل الا النوم. ما في اليوم مفتوح. انا سويت بالله صاك بالله. اي والله انت قفلته؟ لا جيت النوم بس لا نمت غمضت عيوني مقفل. علمه بالتقفيل قبل ما حصل الشمال. الله يعافيك. الله يعافيك. خاصة انت. ايه ايه حق حلا، حق ترتيبات، حق فواكه، حق يا المفروض ما تسوي رجيم. يا حبيبي انا ماني ذا غير لا رحت ها ما القى اللي يرافق معي. اي والله والله ونعم. كفو. انا ترى عندي احساس انها دم. ها؟ ترى ما تسمع.